نختار لك واحد من الصناديق؟ والله بكيفك، هي اختار بعد، هي بعد. انت عندك 7 و5 و9 و12، تختار لنا؟ ها لا، نختار من 2 وال4 وال1 وال8 وال3 وال11 وال10 وال6. 2 وعلى حساب. تختار رقم 2؟ اي. احنا طبعا رقم 2 اذا اقل من جائزتك، جائزتك مضمونه موجودة يعني. واو. يا الله. والله انخرب بيت المنتج. ها؟ بس تستاهل. اكيد والله يستاهل. عدنان؟ اخوي. انت يمكن اليوم مصلي الصبح بوقتها. والله صار هاي من رمضان قبل رمضان كله بوقته. بس برمضان نصلي بوقتها لا يوميا. لا يا هاي السنة كلها. صدق؟ موفق ان شاء الله. جائزتك ايش قد كانت؟ 2500 دولار صح؟ وليرة. وليره مو؟ والله ما يضيع شيء، ما يضيع، حافظ. عود قلت بلكي نضم الليرة عليك ما نعطيك اياها. جائزتك الان تعرف ايش قد؟ لا والله ايش قد يا الله. هاي جائزتك 6000 دولار. اللهم صل على محمد ورحمة الله عليك اخوي. مبروك عليك. الله يوفقك، علينا وعليك، الله يوفقك. الله يحفظك عدنان، مبروك عليك 6000. منتظريكم. الأخوة بالكنترول والمخرج المشاكس دائما أحيانا يفوتنا مطبات وياكم، لا نسكت شوية، بس هو طيوب أكيد ونتعلم منه أكيد، وهو صاحب الفضل، وإلا أنه إحنا غايتنا قلنا إنسانية بهذا الموضوع، وتعرفون أنه أنا بعيد عن مجال التقديم، لكن هو تشجيعه أكيد وهو صاحب الفضل. هذا الرقم اللي ما راح تدوخون وتختارون أي رقم، زين. صار عندنا وكل الأمور واضحة، كل الأمور واضحة. والله الشباب يخرجون ما خلونا نحكي، أقسم بالله. يشاقون، يقترحون، يحجون مواضيع، زين، ويدخلونه على الخط. هسه لو بيناتهم okay، يعني شايف واحد عجوا ويسيلوه شنو رايك بشغله هم بيناتهم، يعني انا مو طرف بيها. 9 6 اي طبعا هذا طبعا عيد ميلاد السيد المخرج، وتحياتنا له، كل عام وهو بخير. وانا 18/6 عيد ميلاد. اي انا وياك جوزائيين. ما ادري يمكن بعد كم يوم يصادف. يخليك يا حبيبي. محافظة؟ من بغداد. من بغداد، وين بغداد؟ مدينة الصدر. ونعم منك ومن مدينة الصدر، تحياتنا إليك، تحياتنا لكل أهلنا مدينة الصدر، ورمضان كريم عليكم. رمضان عليكم إن شاء الله. أنت 500 مرة متصل؟ أكثر من يعني ما أعرف يعني قد، بس ظليت أتصل هواية. أكثر مو لو أقل؟ بس ما أعرف بس قد يعني ظليت. لا هنا الرقم مضبوط، يعني 500 500. خلاص. مقتنع؟ بس هي 400 ترى. أنا ما أعرف أنت قد متصل، وين متصل أنا ما يروح حقك حبيبي، ما يروح حقك. أنت ليش معصب؟ تعرف رمضان ما معصبين، منتظرين الفطور ايش وقت يجي؟ صدق جوعان ما مسحر؟ كلش، هسه لو خروف قدامي اكله. يا حبيبي انت الاجر على قدر المشقة، الله يثيبك ان شاء الله يا حبيبي. انت متصل علينا 500 مرة. راح نضرب اتصالك في 12 مرة، ايش قد راح يطلع؟ يطلع عندك 6000 دولار. هسه شبعت لو بعدك جوعان؟ لا هسه شبعت. مو؟ هسه الفطور براحته، شو كنت يجي صح؟ مو؟ موفق ان شاء الله، رمضان كريم عليك ورمضان كريم على كل اهلنا مدينة الصدر، طبعا انا بيتنا مدينة الصدر، وعلى كل العراق والعراقيين والمحافظاتنا وعلى كل الوطن العربي، مبروك عليكم ان شاء الله. مبروكين عليك. يا حبيبي ادم، صار عندك 10,750 دولار وليره ذهب. الله يسلمك، الله يسلمك. هاي مجموعة جوائزك اليوم. الله يسلمك. تدلل حبيبي، ومبروك عليك ورمضان كريم عليك، وان شاء الله خوش عيديه، صح؟ شلون استاذ؟ اقول لك ان شاء الله خوش عيديه هاي. طبعا احلى عيديه من العيديه الكبرى لان احنا اتصلنا فيكم. زين، تبقى ويانا واعطيك سيارة؟ لا، خلينا على ماشي احلى. ما انا ادري بي، يعني هو هذا مكتفي الرجال، هم قالوا لي لا سويت لنا، هسه احنا حكينا حكاية التنقال، هسه الرجال ما قبل، شوف. لا لا، مكتفي. مقتنع، صح؟ مبروك عليك، مبروك عليك، تحياتنا لكل اهلنا ببغداد حبيبي. 10 خلصت الثواني وناخذ المتصل. السلام عليكم. وين انت يا معود؟ صارنا ايش قد منتظرينك. عليكم السلام، رمضان كريم عليك. رمضان كريم عليكم وعلى جميع العراقيين. الله يحفظك. شنو اخبارك؟ والله الحمد لله. الاسم الكريم؟ بلال. بلال. بلال ايش؟ بلال يوسف. بلال يوسف، والله حلوة اسماكم. اي اثير، ادم، علي، اكيد علي حلو. وبلال، بلال من اي محافظة؟ كوت. من الكوت، تحياتنا لك، تحياتنا لكل اهلنا بالكوت، ورمضان كريم عليكم. لقائنا في العراق وكل الاخوة اللي يباركونا عبر مواقع التواصل الاجتماعي، صايم شوي وعلى يا الله يا الله. صح؟ اشكرك اشكرك. وانا سمعت صوت هذا الطفل زين، صراحة راح هديه مني الي، راح اسوي شيء انه راح افتح باب الفراتش يطلع من عنده وراح يكون هديه للطفل. اشكرك اشكرك اشكرك. الله يحفظك. قول له شكرا عمو. شكرا عمو. يا حبيبي انت يا عمري. هاي هديته 4000 دولار. اشكرك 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 اشكرك، الله يخليك يا رب. مجموعة جوائز اللي صارت عندكم هي 6000 7500 دولار زائد الليرتين ذهب. اشكرك الله يخليك. وش اسمه، شو اسمه الزغير؟ اسمه محمد. محمد، يخلي لكم يطول عمره ان شاء الله. الله يحفظكم، تحياتنا لك اختي يا حبيبي. الله يخليك، تسلم. تحياتنا لكم وتحياتنا لكل اهلنا ببغداد، ورمضان كريم عليكم. وجائزتك هي 7500 دولار وليرتين ذهب، مبروك عليك. ما اعرف شو اسوي طفل، ذكرت اطفالي. الله يحفظهم ان شاء الله ويحفظكم، امين يا رب العالمين. الله في امان الله.